حسين. ايه. شنو هذا الهدف الحلو سجلته؟ لا، هو مريبين قنعني، قال لي اضرب اضرب. هدف حلو ولا لا؟ صدق صدق ريبين هو قنعك؟ ريبين كل مرة اضرب يقول لك لا تضرب مرة ثانية، كتلت راسي كتلت راسي. على موديك ضرب. ايه، على موديك كملت اضرب، لانه بس على مود ريبين قال لي لا تضرب. لا، بس انت تعرف يعني اول هدف دائما يبقى بذاكرة اللاعب، بس هذا الهدف مالتك اعتقد بقى بذاكرة العراقيين كلهم. لا، الحمد لله، هو اول هدف بس طلع هدف يعني حلو و اريد مثله. اشكر ريبين. حسوني، لا تمشي ورا كلام ريبين، يقول لك لا تسدد. لا، انا ايش فيك انت؟ صرت امجد علي؟ لا لا، اني ورا امجد، اريد اسجل. ايه، ابقى ورا، تريد تسجل روح هاجم، عوف ريبين، ابقى وقف، لا تروح، عوفه. لا، إيش فيك؟ هاي كانت قاذفه، مو هدف، قاذفه. حسوني، لا عوف حسوني، الله حبيبي. يوفقك. حبيبي انت اللاعب، الله يسلمك. حسين، نريد مثله بالتصفيات. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. حسين. ايه. شنو هذا؟